no gold is not enough. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Voilà, ces exercices sont destinés aux élèves du tronc commun scientifique. هذا الدرس هذا موجه لجد مشترك علمي. On va continuer des exercices sur le calcul arithmétique dans N. حسابيات في المجموعة N. Bon, exercice 1. Soit A appartenant à N, écrit A, facteur de A plus 2 plus 1 sous forme de x au carré tel que x appartenant à N, c'est-à-dire x est un entier naturel. Bon, notez bien, remarque, dans ce cas, on dit que A, facteur de A plus 2 plus 1, est un carré complet. يعني نرجع بالعربية ليكن A عدد صحيح طبيعي ينتمي إلى المجموعة N. اكتب العدد A عامل A زائد 2 زائد 1 على شكل x أس 2 حيث x ينتمي إلى المجموعة N. ملحوظة نقول أن A زائد 2 زائد 1 مربع كامل. Qu'est-ce que c'est qu'un carré complet? ما هو المربع الكامل؟ مثلا هنا le nombre 81. 81 égale à 9 au carré. Donc 9 au carré, 81 est un carré complet. مربع كامل. مربع كامل كيكون في الأغلبية في الأعداد الصحيحة الطبيعية. Donc par exemple, voilà 4 est un carré complet. Pourquoi? Parce que 4 égale à 2 au carré. Là où est le carré complet. Bon. Donc هنايا نرجعوا لهنا soit A un entier naturel. Donc هنا نطبقوا voilà. Soit A appartenant à l'ensemble N en A facteur de A plus 2 plus 1 égale, donc on va multiplier A par A, c'est A au carré, A fois 2 plus 2A plus 1. Et là, qu'est-ce que c'est? Bon, A au carré plus 2A plus 1. C'est une identité remarquable. هذه متطابقة هامة اللي هي A plus 1 le tout au carré. أنا كنت قلت لكم مرة أخرى كيفاش غنتقل من هذه الكتابة لهذه الكتابة. دابا ملي كتكون عندك أنت A au carré plus 2A plus 1 هذا لو 1 غادي يكون au carré. دونك هذه A au carré هي A au carré. خلي هذه خاوية. هذا هو B au carré وهنا 2 AB. ياك هذه هي هذا البروميير نومبر وهذا هو الدوزيام نومبر. دونك غنعمل 2 و A هنايا هي هذه و B هي 1. دونك هذه هي هذه. ملي كتكون عندي كتعطيني هذه القضيه كنعمل هنايا هذه سي لا بروميير ايدونتيتي ريماركابل. كنعمل هذه اللعبه هذه كنعمل بلوس هنايا كنعمل لو كاري. هاد لو ا غادي يهبط لهنايا وهاد لو بي غادي يهبط لهنايا غتولي ا بلس 1 لو تو او كاري. بون هذه ايدونتيتي ريماركابل. دونك اون بوز x égale à A plus 1. D'où غادي يكون عندنا A facteur de A plus 2 plus 1 égale قلنا هذه بعدا شنو كتعطينا؟ هذه كتعطينا A plus 1 le tout au carré égale donc هذه هي x غتكون x au carré. ها فهمنا؟ donc on dit que A facteur de A plus 2 plus 1 est un carré complet. هو هذه الملاحظة ما كاين كخصهم يقولوا لنا montrer que A facteur de A plus 2 plus 1
est un carré complet ولكن هو هاد التسميه تعطى على هذا الاساس باش يوريك شنو هو كيسكو سي كان كاري كومبلي. ديك الساعه عاد يمكن دابا التمرين اللي ما جا غادي يقول لك مونطري كو هاد هي سي ان كاري كومبلي. فوالا دونك هادي راهي مشات. دابا غندوزو للثاني. فوالا دونك غنحافظو على هادي هادي حيت هادي غنحتاجو فوالا غنحتاجو غتكون عندنا ا فاكتور دو ا plus 2 plus 1 égale à a plus 1 le tout au carré. غنحتاجوها انا نقول لكم علاش. Donc on va passer à la deuxième question. Voilà, donc soit n un entier naturel ou bien soit n un nombre appartenant à n. ملي كيقول لك مونطري دونك انت خصك تقول له مونطرون اللي نبين سهلنا. دونك مونطرون كو اللي نبين ان n au carré plus n plus 1 facteur de n au carré plus n plus 3 plus 1 est un carré complet. Est un carré complet بالعربية لنبين أن n أس 2 زائد n زائد 1 في n أس 2 زائد n زائد 3 زائد 1 مربع كامل. حنا دائما كنقولوا المادة الرياضيات هي مادة مبنية على الملاحظة. شوفوا معايا مزيان. شوف هنايا عندي ا وهنا عندي ا زائد 1 وهنا عندي جوج. لاحظ لي مزيان. شوف لي هذا ها هو هذا شوف هذا اللي هنا كنفتح قوس كيتعود هنايا كتشوفوا مزيان. دونك اذا جبرت هذا ان او كاري بلس ان بلس 1 ها هي ان او كاري بلس ان بلس 1. ها حنا غادي نجبروه كيتعاود هذا. اذا فصحت هاد الثلاثه شنو غتولي؟ غتولي زائد 1 زائد 2. لاحظوا مزيان هاد الواحد غادي يجي مع ان او كاري بلس 1 بلس لا ان او كاري بلس 1 بلس 1 بلس 1 بلس 2. ها هي ديك الجوج. لاحظ انا غادي نفسخها مزيان وانتم غتشوفوا. غادي نسميو هذا باش ما نبقاوش دابا ساعه نكرروه غادي نسميوه مثلا ا ايكال صافي. دونك غادي نجي نعمل ا ايكال وغنشوف لاحظوا معايا مزيان غنعمل هنايا ان او كاري بلس ان بلس 1 فاكتور دو ان او كاري بلس ان بلس 1. شتي هذا شوف غنعمل كروشي بلس 2 عاد هنا بلس 1. ماشي هي هاد الكتابة. لاحظوا مزيان هذا ها هو وهذا غادي نسميه ا. اش غنقول اون بوز كو نضع A égale à n au carré plus n plus 1. Donc دابا غنعوض A. دو غتكون عندنا A égale فعاود غادي نكتب n au carré plus 1 plus 1 غنكتب A لأن عوضنا ها هي A. غادي نفتح هذا عاود غادي تعوض A زائد جوج ياك لاحظ لي مزيان زائد 1 هي ولا ماشي هي؟ دونك هذه هي شنو عطاتنا؟ عطاتنا ا بلس 2 لا ا بلس 1 لو تو كاري. قبيله تيفصحنا السؤال هو داك نشرنا وعطاتنا ايدونتيتي رومارك عطاتنا هذه. دونك غنعاود غنعمل ا ايكال غتكون عندنا ا بلس 1 لو تو او كاري. دابا ا غنرد لها القيمه اللي عطيت لها. شنو القيمه اللي عطيت لها؟ عطيت لها هذه ان او كاري بلس ان بلس 1. دونك ها هي ا ايكال وغنفتح عاود غادي نعمل غنعوضها بالقيمه اللي عطيت لها ان او كاري بلس ان بلس 1
وهذه هي أ. لاحظوا مزيان، هي هذه أ بلس أن لو تو أو كاري. دونك أ إيكال غتكون عندي ان أو كاري بلس ان بلس ان هي بلس دو. دونك اش غنقول؟ بويسكو بما أن بويسكو n au carré plus n plus 1 est un entier naturel. بطبيعة الحال لأن حنا شنو انطلقنا قلنا n est un entier naturel, n appartenant à l'ensemble n. وإذا كانت n appartient à l'ensemble n, donc n au carré appartenant à l'ensemble n. إذا كانت n au carré appartenant à l'ensemble n, n au carré plus n appartenant à l'ensemble n بيدا. وبما ان واحد عدد صحيح طبيعي، اذا زدنا له واحد كيبقى عدد صحيح طبيعي. ما كنبقاوش حنا ننتقلوا بهذا التدريج هذا كامل، حيت معروف لان حنا طرحنا قلنا في الاول n ينتمي الى المجموعه n soit n appartenant à n. donc puisque n au carré plus 1 plus 1 appartenant à n, alors غادي يكون عندنا n au carré plus 1 là pardon il y a plus 2 n au carré plus 1 plus 2, le tout au carré est un carré كومبلي. أصحابي العربية يكتبوا غادي يقولوا بما أن n أس 2 زائد n زائد 2 ينتمي إلى المجموعة n، فإن n أس 2 زائد n زائد 2 لكل أس 2 مربع كامل. سهلة ماشي شي حاجة كبيرة. دونك هو عطالك هذا السؤال الأول باش تعتمد عليه باش تخرج السؤال الثاني، وحتى السؤال الثالث غنخرجوه بنفس الطريقة. بون allez donc qu'est-ce qu'on va dire? Donc question B. Ah oui. Soit n un entier naturel ليكن n عدد صحيح طبيعي وليكن n ينتمي إلى المجموعة n. Donc montrons que deux points n facteur de n plus 1 n plus 2 n plus 3 plus 1 est un carré complet. Est un carré complet. Voilà. Donc هنايا كاين des astuces de calcul. شويه ديال اللعيبات ديال الحساب. شوف خذ لي هذا هو وضربوا مع هذا شنو غادي يعطيك. حنا غادي نشوفوا غنعملو n plus 3 كتعطينا n au carré plus 3n، وغناخد هذا نضربو مع هذا n plus 1 n plus 2 يعني n fois n هي n au carré plus 2n plus n plus 2. donc هذه شحال n au carré plus ها هي 3n plus 2. ولاحظوا مزيان هذه ها هي شوف لاحظ هذه كتعاود هنا، وهاد لو دو ها هو فين هو. ركزوا معايا مزيان. دونك دابا هذه غنوري لكم الطريقه اللي غنخدموا بها دابا. عاد غنشبروا غنوطيو هذه غنسميوها باغ اكزومبل بي. هي غتسميها بي. هذا غير البرويون صافي. هذا غير لو برويون. هذا باش عطانا لو بلان اللي غنخدموا عليه. دونك اون غادي نعمل بي ايكال. دونك غادي نعمل هاد ان افيك ان بلس 3 وغادي نعمل هاد ان بلس 1. je vais la multiplier par n plus 2. دونك غادي نعمل هذا مع هذا. شوف هذا مع هذا وهذا مع هذا. دونك شنو غتعطينا؟ بي ايكال. دونك هنايا غتعطينا n au carré plus 3n. je ferme la parenthèse. عاود غنفتح. هذه غتعطينا n fois n هي n au carré plus 2n 1 fois n plus n plus 2. donc b égale donc غتعطينا n au carré plus 3n وهنايا n au carré plus 3n plus 2. هنا كتجي الحكمة من التكرار ديال التمارين. شتي التمارين ملي كتكرروا واحد العدد ديال المرات كيقدر مثلا واخا ما يجيكش نفس التمارين ولكن تقدر تعمل غتكون عندك واحد ليدي
ان هاد لي فاكتور هادو راه تبادليين كوميوتاتيفين، يمكن لك تبدل لهم الترتيب ديالهم باش يعطيوك داكشي اللي خصك انت، فهمت؟ دونك شنو كنلاحظ؟ لاحظ لي مزيان، ها شوف هذا، حيت شوف في المربع الكامل عندنا هذا كيتكرر هنا، كتفتح بارونتيز كتجبرو وكتزيد عليه جوج، عاد كتزيد نسينا هنايا واحد، هذا الواحد دائما كننساه، هنايا بلوس ان، هنا كذلك غادي يكون فوالا بلوس ان، حتى هنا غادي يكون بلوس ان، انا نسيتو. دونك لاحظ لي مزيان، هذا ها هو هذا العدد هو اللي كيتكرر هنايا زائد جوج، ها زائد زائد جوج، لاحظ لي عاد شديت القوس، عاد كنخرج كنشد القوس كبير وكنفتحو كنزيد واحد. دونك هنايا اون فادير اون بوز كو نضع، غادي يكون عندنا ا ايغال ان او كاري بلوس شويه لسان، نضع ان او كاري ا ايغال ان او كاري بلوس 3 زد. دونك غنعمل بي، شنو غتولي بي؟ هادي غتزيد ا نفتح قوس ا زائد جوج زائد واحد، هادي شنو هي؟ هي ا زائد واحد في كل أس، يعني المربع كامل. دونك بي ايغال، دونك جو في رومبلاسي ا باغ سون رومبلاسون هنايا ان او كاري بلوس 3، دونك غنعوض غنكتب ا، غنكتب ان او كاري بلوس 3 زين، ها هي عندك بلوس 2. لا اش كنعمل انا؟ نعاود، دونك غادي نشبر ا، ها هي ها القوس اللي عندي، انا عندي هذا او كاري، وهنا عند ا شنو هي؟ ا هي ان او كاري بلوس 3 زين، هذه هي ا، انا غندور عليها، انا نعمل قوس بالحمر، عاد بلوس ان، حتى مزيان. دونك غادي تجينا اون توكا غنحيد الاقواس وغتعطينا ان او كاري بلوس 3 زين بلوس 1 لو تو او كاري. دونك غادي يجي هنايا، واخا نمسح هاد الجهه ماشي مشكل. دونك كيس كون فا دير، غنقول بحال السيشان ديال قبيل، puisque n au carré plus 3n plus 1 est un entier naturel. علاش انا برهنت قلت لكم وما حتىش نكتبوها كامله، حيت حنايا شرطنا قلنا شنو في الاول، ليكن ان عدد صحيح طبيعي، هذه راه كتحكم، اذا ان عدد صحيح طبيعي، اذا ان او كاري غادي يكون عدد صحيح طبيعي، 3 ان عدد صحيح طبيعي، جوج الاعداد صحيح طبيعيه زدتهم على بعضياتهم غادي يكون عدد صحيح طبيعي، زيد عليها واحد غادي يكون عدد صحيح طبيعي. اذا بلا هاد الديباجه هذه كامله غنقولوا بما ان n au carré plus 3n plus 1 est un entier naturel, alors n au carré plus 3n plus 1 est un carré complet. بما ان n أس 2 زائد 3 n زائد 1 عدد صحيح طبيعي، فإن n أس 2 زائد 3 n زائد 1 مربع كامل. Donc voilà, puisque n au carré plus 3n plus 1 هذا نعمل appartenant à l'ensemble n، alors غادي يكون عندنا n au carré plus 3n plus 1 le tout au carré est un carré complet. إذا غنعاودها بالعربية، بما أن n أس 2 زائد 3 n زائد 1 ينتمي إلى المجموعة n، فإن n أس 2 زائد 3 n زائد 1 كل أس 2 مربع كامل. Bon. Définissez les entiers naturels, le deuxième exercice. Définissez les entiers naturels n qui réalisent n-2 divise n plus 5. Bon, avec n supérieur, strictement supérieur à 2. حدد الأعداد الصحيحة الطبيعية، حدد الأعداد الصحيحة الطبيعية n التي تقبل n ناقص جوج، التي تحقق عفوا n ناقص جوج يقسم n زائد 5 مع n أكبر من 2. bon. أول حاجة خصنا نفهمو أشنو كتبغي تقول n ناقص جوج يقسم n زائد 5. que veut dire n moins 1 divise
n plus 5. فوالا باش نشرحوا هادشي هذا مزيان دابا نفرضوا غنعملوا une division كي ديال عاديه ديال un nombre entier naturel. Prenons par exemple voilà 5 divisé par 2. Voilà, il nous donne 2. لا غنعطيو شي حاجه نغير عليها نعطي par exemple 7 divisé par 2. Voilà, quotient 3. 3 fois 2, 6, octet de 7, 1. Donc, que veut dire 7 sur 2? 7 sur 2 égale à 3 fois 2 plus 1. Donc, voilà. Ça, c'est le reste. Voilà, le reste. Ça, on le représente par K. Voilà, donc on va le représenter par B, mais on va le représenter par A. شوف donc إذا خدينا عندنا A voilà نقولوا voilà soit A B K R des entiers naturels. Donc, غادي يكون عندنا A sur B égale AK fois B plus 1. Là, l'application 7 égale, là, pardon, 7 sur 2 égale à 3 fois 2 plus 1. Donc, عندنا هاد لو 7 هو A. باش تفهموا مزيان عافاكم هذا هو A. هذا هو B هذا K وهذا B وهذا R. دونك هنايا كنتو تعلمتوا في الابتدائي كيقول لك ملي كتعطيك 3 وكيعطيك الباقي مخالف للصفر كيكون خارج العمليه غير مضبوطه. وحنايا pour que n moins 2 divise 5 n plus 5 كخص يخرج يكون عندنا لو غير زيرو بيان سور لان كخص يكون خارج العمليه مضبوط. الي دونك هنايا شنو خصو يكون عندنا؟ شوف on va dire soit n appartenant à n. Bon غنعملو هنايا n plus 5 je vais appliquer هذاك الشيء اللي تعلمته هنا on va l'appliquer ici. n plus 5 sur n moins 2. attention هنايا دابا بحال هادي باش ما نخليوهاش هكذا هادي فوالا on pose Q égale à K à KB. باش ما يكونش عندنا جوج حروف K fois B. دونك شنو غادي يكون عندنا n plus 5 sur n moins 2 égale à Q plus le reste. Donc pour que n moins 2 divise n plus 5, il faut que R soit égal à 0 bien sûr. Donc je vais dire c'est-à-dire n plus 5 sur n moins 2 égale à Q. Donc on va faire des petites astuces. Mais je vais faire l'exercice. Donc voilà, on a 5, voilà, on a 5 plus 5, pardon, n plus 5 sur n moins 2 égale. Donc غادي نفسخ هذه خص يكون عندنا غادي يكون عندنا n moins 2. إذا عملت n moins 2 باش تجي عندي plus 5 تبقى لي plus 5 je dois ajouter 7. متفقين ولا لا؟ لأن moins 2 plus 7 égale à 5 sur n moins 2. or شنو كنعرف أنا؟ دونك هذا غادي يكون تحت هذا. شنو كنعرف؟ أنا كنعرف إذا كان عندي regardez ici. إذا كان عندي A plus B sur C, voilà, je peux l'écrire sous forme A sur C plus B sur C. متفقين هذه كلشي كيعرفها. دونك هذه اش غنعمل هنا؟ n moins 2 sur n moins 2
plus 7 sur n moins 2. هذا الحق نكتب هذه. Donc ici on va simplifier n moins 2 par n moins 2 غتعطينا 1. ها هو واحد لونتيي ناتوريل. ها هو 1 plus 7 sur n moins 2. دابا المشكل فين كاين؟ هنا. هنا إذا ركزنا غنفهمو مزيان. دونك هذا هو خاص يكون ان entier naturel. Pour que 7 sur n moins 2 soit un entier naturel, باش يكون هذا يعطيك un entier naturel, il faut que n moins 2 égale à 1. إما غادي يكون هذا n moins 2 égale à 1 علاش؟ لأن 7 على 1 كتعطيك 7. 7 sur 1 vous donne 7. C'est-à-dire n égale à 1 plus 2, n égale à 3. هي la première solution. Ou شنو حل الآخر؟ إما غادي إذا كان باش يعطينا نوتي ناتوريل دونك 7 على 1 أو 7 على 7. إذا كان 7 على 7 غتعطيك 1. ها هو نوتي ناتوريل aussi. Donc ou n moins 2 égale à 7, c'est-à-dire n égale à 7 plus 2, n égale à 9. هي لا سوليسيون الثانية. فاهمين؟ احنا غادي نشوفوا قبل ما نعطيو الكونكلوزيون غادي نشوفوا الحالة واش غتعطيني فعلا هذا غادي يعطينا لونتي ناتوريل. يعني شوف بالنا عندنا n plus 5 sur n moins 2. دابا الحالة اللي غادي تكون فيها عندي n égale à 3. يعني راه شوفوا شنو غتعطينا. شوف 3 plus 5 sur 3 moins 2 égale 3 plus 5 est 8. 8 sur 1 égale à 8. Ah ouais, un entier naturel. Prenons par exemple n égale à 9. n égale à 9. Je note maintenant. 1 plus 5 sur n moins 2 égale 9 plus 5 sur 9 moins 2. 9 plus 5 égale à 14 sur 7 égale à 2. Alors, c'est un entier naturel. حنا غنخلفوا القاعده ونعطيو فعاود غادي نعطيوها لي فالور اللي جبرنا نعطيوها غير واحد مثلا. ها نشوفوا اذا عطينا الان عطينا لنا لا فالور 1. دونك شوف غادي يكون عندنا فين هي عطينا 1 بلس 5 كتعطينا 6. 1 موان 2 كتعطينا ان نومبر نيجاتيف. دونك هذه ما خدامناش. Prenons par exemple un nombre supérieur à n. Par exemple 5. 5 plus 5 égale à 10. 5 moins 2 égale à 3. Donc 10 sur 3, ce n'est pas un entier naturel. Donc c'est un nombre et il va vous donner un nombre décimal. Donc voilà, on a تعطينا هنا عوضنا ب n عوضناها ب 3. Donc là 3 plus لا 3 لا عطيها قلنا 5. 5 زائد 5 10. 5 ناقص 2 هي كنا غتعطيك 3. 10 على 3 غتعطيك ان نومبر ديسيمال. دونك هانتوما شفتوا كاين غير جوج ديال الحلول هي اللي كاينه. دونك هنايا هذا سي ان برويون غير باش تاكدوا صافي. دونك شنو غنقولوا كيس كون فا دير فوالا. دونك بور كو n moins 2 divise voilà n du 5, il faut que n soit égal à 3 ou n égale à 9. bon انا كنصح التلاميذ اللي متبعين معايا يحاولوا هذا الشيء هذا يعاودوا حتى غادي يولي بون كل ما عاودتي التمرين كل ما غادي يعطيك واحد القوه تكتسب قوه ديال التفكير. مره اخرى كون اكيد انك ملي غادي يجيك شي تمرين كيشبه هذا او لو كاع بعض المرات كاع ما يشبه هذا يكون شي تمرين واخا بعيد على هذا ولكن كيكون عندك افكار. دابا انت شنو كتعمل؟ بورطون سيكزيرس علاش كنعملوا التمارين؟ كنعملوا التمارين باش كندربوا العقل ديالنا على الرياضيات وكنشوفوا بعيد شويه. ملي كنجي ندرس انا التمرين كنشوف التمرين ما كنشوفش التمرين غير هكذا غير الكتاب وصافي. كنشوف التمرين وكنشوف الابعاد ديالو. دابا هاد ان سوبيريور ا زيرو علاش هو طرحان؟ كنشرح لكم في الاول ان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو لان كاين اللي غادي يمشي خارج التمرين وغادي يخرج له مثلا ان نومبر نيجاتيف هنايا
وصافي مشى فيها غادي يجبر الله خلاص صحيح. دمتم بخير والى اللقاء في الدرس القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. And although it's not in